راح نسوي لكم مشويات الان. من المطعم الذي لا ينام. جاسم، شلونك؟ احكي لي شنو الموجود عندكم؟ حبيبي سكنون، عندي كباب دجاج، عندي المعلاق، كباب لحم، عندي المسحب، المسحب طريقته تختلف اللي هي فلس من العظم صافيه، كباب باذنجان على الطريقة التركيه، عندنا التكه لحم عراقية وعندنا التكه دجاج، هاي هي القيمة اللي عندنا. هذا كباب مو قيمه. كباب. أي. اللي هي احنا نسميها القيمة. مرات تتعلم انت؟ هذا الشيش اللي ينزل للزبون، هذا طوله؟ هذا طوله 190 غرام. عافيه عافيه، شنو رايكم به؟ كباب شفول. انتم حكموا بين الشيشين بعد. هذا الكباب مسطرة وهذا الفلوجي. اهل الفلوجه، سؤال، ليش تاكلون الكباب هيك مربع؟ خلصنا من فقرة الشوي وجتي الفقرة الأهم منها. السلام عليكم، شكو شخص يجي شي يريد؟ خبز حار. واهم شيء ينزل لنا الخبز الحار. شكل الصينية مال نمنميات رهيبة. لا تخليني ازغط. اهم شيء ينزل لكم اللبن. اول شيء عاجبني اجرب كباب الباذنجان. احكي لي شنو اللي بديت فيه؟ الحموضة فول. اهم شيء بالدجاج انه الزفره ماكو.